يا هذا نبي الله صلى الله عليه وآله وسلم نهي أن يستغفر لأمه، نهي أن يستغفر لعمه، وهو ذاك الذي وقف إلى جانبه ودافع عن حياض هذا الدين. كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يستغفر لعمه حتى نهاه الله جل وعلا. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. وهكذا في أمر أمه عليه الصلاة والسلام كما جاء عند الإمام مسلم في صحيحه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه قال أبو هريرة: جلس النبي صلى الله عليه وآله وسلم إلى قبر أمه فبكى صلى الله عليه وآله وسلم عند قبر أمه وأبكى من كان حوله، ثم قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: استأذنت ربي في أن أستغفر لأمي فلم يأذن لي، واستأذنته في أن أزور قبرها فأذن لي. انظر يا عبد الله، إن العجب العجاب حين أن ترى أناسا لربما قرأوا مثل هذه النصوص وعرفوا مثل هذه النصوص ثم تأخذهم العاطفة إلى أن يدافعوا ويستغفروا لربما للاعب كرة كما سبق في موت أحد لاعبي النصارى الذي يقال له مارادونا. كم تجد من تعليقات في وسائل التواصل الاجتماعي، وكثير من أهل الإسلام من يستغفر له ويترحم عليه، حتى قال قائل: إن البوت الذي يلبسه مارادونا أفضل من هؤلاء العلماء. انظر إلى أين أدى به الأمر وأدت به الحماقة عياذا بالله رب العالمين. يا هذا نبي الله صلى الله عليه وآله وسلم نهي أن يستغفر لأمه، نهي أن يستغفر لعمه، وهو ذاك الذي وقف إلى جانبه ودافع عن حياض هذا الدين. وهكذا فيما نسمع في هذه الأيام من مقتل إحدى مراسلات قناة الجزيرة على ملة النصرانية، وإن كانت قد قتلت من الجيش اليهودي إلا أنها قتلت على دين كفر وملة كافرة، فهي لم تعمل شيء مقابل ما عمله أبو طالب في دفاعه عن رسول الله وعن هذه الدعوة المباركة. ثم تأتي العاطفة إلى كثير منا أن نترحم عليها وأن ندعو لها بالمغفرة، وهكذا كما هو حال بعضهم يشهد لها بأنها شهيدة في سبيل الله قد قتلت. نسأل الله السلامة والعافية. إن هذا مما يندى له الجبين أيها الناس، أن نجهل أهم أمور ديننا. قد يقول القائل: ما خطب الخطيب؟ وما الذي جعله يخطب عن الإسلام وكأننا ليسوا بمسلمين؟ لا والله نحن مسلمون، ولكن لا بد أن نتنبه. نحن نغفل عن كثير من الأمور والواجب علينا أن نتنبه لها. إن ميزة خواص أهل الإسلام أن يعملوا بآخر فقرة أشد وأشد، ففيها البراءة من أهل الكفر، كما قال الله سبحانه وتعالى لنبيه: قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. وقال الله:
لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله هذا ولاء وبراء، يوالي الإسلام وأهله ويتبرأ من الكفر والشرك وأهله. فمن يؤمن بالله، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها. هذا أمر عظيم يحتاج منا إلى ثبات وانتباه معشر المسلمين، وألا تأخذنا العاطفة في دين الله جل وعلا، فإن دين الله ليس فيه محاباة، فإن دين الله ليس فيه مجاملة، فإن دين الله سبحانه وتعالى ليس فيه العاطفة، بل هو دين ونصوص من كتاب الله جل وعلا وسنة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فأسأل الله بمنه وكرمه وجوده وامتنانه وإحسانه أن يغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله. اللهم أحينا على الإسلام وتوفنا ونحن مسلمين. اللهم لا تمتنا إلا وأنت راض عنا. اللهم آت نفوسنا تقواها، زكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم من أرادنا وبلادنا وسائر بلاد المسلمين بكيد وسوء فاجعل كيده في نحره. اللهم اجعل كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا عليه يا قوي يا متين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.